التصوير والمونتاج كاظم الكاظمي. بنات الفيس الجزء الثاني للشاعر أحمد الدراجي. بكلامك لا تسب وادم فيسبوك، امك ايست منك. بنات البيت من سوى فيسبوك انصحتهن والبعض يحجن علي. قلت الانترنت سوى سوايه ومن بنات الفيس جتنا حكاية. عم قدمت النصيحة وزادن بقاطات الانستغرام سوى عافن الوجات. قدمت النصيحة وزادن بقاطات الانستغرام سوى عافن الوجات. يعلقل للولد وشلون تعليقات، احب انك غلاي ونورت وردايه. الشاب اذا يعجبها شكله ومظهره تقول له خلني الشاف افتح كاميرا، تات الحواجب والشفاف محمرة، الوالد بالشغل ومغرسل امايه. ويهزك كبرياء مسميه صفحتها وتلعب روحك من الشوف خلقتها. يهزك كبرياء مسمية صفحتها وتلعب روحك من الشوف خلقتها. تنزل راسها لهالهيش سمعتها ويطلع كل شي من هالمام رباي. عمي قبل ما ينسمع يا صوت البنية وهسه توكحت وتقول حرية، مثبت عيونها بصفحتها شخصية ويومية ويا واحد عندها سهراية. مصيبة الجيل هذا وربك اللي يستار، افقر وحده بيهن عندها مازنجر. مصيبة الجيل هذا وربك اللي يستار، افقر وحده بيهن عندها مازنجر. تحسين تثبت الكوك باكر حتى تتطور وبالجروبات تصعد مونايه. تثبت الكوك باكر حتى تتطور وبالجروبات تصعد مونايه. التويتر تسده وتفتح الواتساب وكل ساعة البنية تراسل لها بشاب. وامها تقول بنتي ما تصل الباب ومخلصه النهار كتابه وقرايه. ها اليوم نحذر الوادم ومن الفيس ومن الشات، اليوم نحذر الوادم من الفيس ومن.